أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. أفضل الذكر بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهدي ومتابعي قناة أهل البيت الفضائية. الآن بالقرب من الملايين والحشود الزاحفة نحو كعبة الأحرار الإمام الحسين عليه السلام وأخيه أبي الفضل العباس، مرورا بأبيهم فحل الفحول علي بن أبي طالب عليه السلام، وهذه التغطية الخاصة والمباشرة ونحن شبكة المراسلين المتواجدين من ميسان حتى كربلاء سنوافيكم بآخر الأحداث وآخر الأخبار من قناة أهل البيت الفضائية. ابقوا معنا. علي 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 وحي الشريعة بالجربة نازل كاتب دخيلك. الله يساعدك يمه. هلا، اهلا وسهلا. شلون؟ زينة، مأجورة إن شاء الله. على الله. منين طالع حجية؟ طالعه منا من ذاك الصوب. أحسنت، مأجورة إن شاء الله. كم سنة صار لك تطلعين حجية؟ والله هاي صار لي 9 سنين، 10. ما شاء الله. الحمد لله. زين حجية، طريق بعيد وتعب وغير. كل بعد ماكو. ما شاء الله. والله كل بعد بعد القلوب، الحمد لله والشكر. إيه، ان شاء الله. شنو تحسين بهذا الطريق وبهاي المسافة؟ ما احس، نحس راحتنا ومتونسين. معكم سادتي واحبتي مشاهدي ومتابعي قناة اهل البيت الفضائية، ومعنا احد خدام الامام حسين عليه السلام. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الاسم الكريم؟ صباح حسن عبد الله البخاتي. حجينا العزيز، شنو الخدمة هنا؟ احكي لنا عن والله طبيعة خدمة الخدمة. خير من الله وما قصروا الجماعة والموزعين وخدام أهل البيت، وهذا موكبنا قديم. انتم كل سنة هنا متواجدين؟ كل سنة خدمتنا، هذا بيتنا هنا. ما شاء بيتنا الله. بالربع. ما شاء الله، ما شاء الله. زين، انتم كل سنة هنا متواجدين تخدمون بس هنا لو عندكم موكب بالنجف اذا قلت المشي؟ بس هنا خدمتنا من زمان، اي والله من زمان نروح لهنا ونمشي لزيارة. شنو تقديم الخدمات اللي تقدمونها هنا؟ من كل شيء، من كل شيء، من خيرات الله، كل شيء بلاش. علي المشمر عن نهر خيل وعقل، اي والخفيف بنظرة علمته الثقل، وللطلب الكلفة جفك ينقل، وللطلب الكلفة جفك ينقل. ما تطلع حكاية انت خف راية، ما تطلع حكاية انت خف راية، شافوا مهرتك وبسرجها تعدل، يسمونه زلمة القدر منك يختل، شافوا مهرتك وبسرجها تعدل. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عظم الله اجرك. عظم الله أجركم إن شاء الله جميعا. منين طالع؟ من عمارة إن شاء من الله. العمارة، حياك الله. ايش كم سنة صار لك تطلع من هنا؟ والله تقريبا السنة السابعة تقريبا إن شاء الله. سابعة، زين، تعب الطريق وطويل وغيره؟ والشكر خير من الله، بركة أبو عبد الله إن ماكو شاء الله. تعب بالطريق؟ إن شاء الله ماكو تعب. ما شاء الله، ما شاء الله. زين، ايش كم يوم يعني من هنا للكربلاء او النجف، ايش كم يوم؟ لا، احنا كنا نطلع من النجف قبل ايام. يعني من قبل سنوات نطلع من النجف، بس هاي السنة الاولى جاي نطلع من العمارة ان شاء زين الله. وغيره؟ الحمد لله والشكر. ما شاء الله. كل الخدم تنهان شفناها بالعين، بس بكرامة تعيش خدام الحسين. ما زلنا مستمرين معكم سادتي وأحبتي المشاهدين مع هذه الحشود الزاحفة نحو كعبة الأحرار الإمام الحسين بن علي بن أبي طالب عليه السلام. ابقوا معنا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. منين طالعين حجي؟ من العمارة إن شاء الله. حياكم الله ومأجورين إن شاء الله الله. يوديك، الله يسلمك جميع إن شاء الله. كل سنة تطلعون لو كم سنة صار لكم؟ كل سنة إن شاء الله. كل سنة، كم سنة صار لكم تقريبا؟ من سقوط صدام إن شاء الله. 15 ل 16 سنة. إيه، من سقوط صدام كنا نطلع مشي. كم يوم يسوونها من الكربلاء؟ 9 أيام. ما شاء الله. إيه، والله. زين حجي، تعب وطريق ويمكن عمل عندكم، شلون هذا؟ ماكو إن شاء الله تعب، راحة، طريق كلها راحة، ما طرق خدمة، مرتاح إن شاء الله. موفقين ان شاء الله. جميع. الله يساعدك. هلا مرحبا. شلونك يمه؟ يا بعد قلبي عيني. منين طالع حجية؟ طلعت من العمارة. من العمارة، انت كل سنة تطلعين حجية؟ لا والله كل سنة اطلع. مأجورة ان شاء الله. والله والدي. زين حجية، طريق تعب وطريق طويل وبعيد، شلون تقدرين؟ لا ابو عبد الله ما نجازي، ما نجازي فاطمة الزهراء والسيدة زينب. ما شاء الله، يعني ما نلحقهم لا ثلاث ولا اربع. من النساء المواسيات للسيدة زينب عليه ان شاء الله السلام. ان شاء الله بحيل الله. ما شاء الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياك الله ومأجور ان شاء الله. أجر جميعا إن شاء الله والله. منين طالع حبيبي؟ أنا مشرف في مناطق ريفية منطقة السويدي. احسنت، مأجور ان شاء الله. انت أجر كل سنة جميع. تطلع؟ إيه إن شاء الله. ايش كم سنة صار لك؟ مستمرين، هذا ثالث سنة إن شاء الله. ان شاء الله. عشق الامام الحسين بن علي بن ابي طالب عليه السلام لا يعرف الكبار بل تعدى الى الاطفال والصغار. السلام عليكم عمو. الله. شلونك عمو؟ زينة. انت وين رايحة؟ المشايخ. وش تسوي للمشاي؟ وين رايحة؟ على الحسين. رايحة للحسين. السلام عليك يا ابا عبد الله. والسلام على الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم السلام ورحمة الله، اهلا وسهلا بكم ومية هلا. عظم الله أجرك واجرك واهلا وسهلا. حضرتك مشاي لو خادم؟ انا خادم هنا بالمواكب وخدام للمشاية وبخدمة الحسين وبخدمة المشاية، وعلى هذه الطريقة احنا مستمرين ونتحدى اي ارهاب ونتحدى اي شيء ممنوع فد شيء، واحنا بخدمة الحسين. السلام عليك يا ابا عبد حجي، الله يساعدك. بعد قلبي. شلونك يمه؟ قبل الحسين. حجية مشاي لو خطوات لو شنو؟ لا مشايخ. ما شاء الله. بعد عمر. زين يمه، الطريق بعيد والجو حار شوية، شلون توصلين انت؟ سبيل الحسين وتداسر عليكم وعلى موته وعلى شعبنا وعلى اولادنا، في سبيل الحسين رايحين، فدوى للحسين احنا نروح. ما شاء الله. كلها. ماكو تعب؟ لا، يستركم ان شاء الله ويرزقكم وجاه الحسين. شنو المعنويات حجية؟ خير وعافية. عالية؟ عالية. شكرا لك. ايش ما صار بينا، احنا نمشي عافية على طريق الحسين. دمتم بهذه المعنويات الرائعة والعالية. صاعدة صاعدة، عالي عالي، ما صار تكلف الامر. احنا مستمرين معكم سادتي واحبتي المشاهدين، مشاهدي ومتابعي قناة اهل البيت الفضائيه، ومعنا احدى النساء الخادمات، خادمات الامام الحسين عليه السلام. الله يساعدك يمه. الله يساعدك يا بيك. شلونك؟ رحم الله والديك، عظم الله اجرك. واجرك، قواك الله ان شاء الله ما تعبت. حيلك، لا والله ما تعبنا لابو عبد الله. احنا نشوفك من بعيد، نشوفك توزعين وخادمه وتركضين وتعبانه، شنو؟ والله لا شعور ابو عبد الله ما نوصفه. الله يسلمك. اي والله. ما شاء الله. الله كل سنة يخليك. هنا تخدمون؟ اي، كل سنة احنا نخدم. ما شاء الله. الله ما يخليك. شاء الله، ماجورين ان شاء الله. مشكور، الله يخليك. شكرا، يساعدك يمه. هلا يمه. شلونك؟ بعد عمري. يمه ايش قد عمرك؟ فدوى روح العمرك كان. ايش قد عمرك؟ 70، بس كسرها تشوفني. يعني ايش قد؟ 80 سنة؟ والدي. نعم. 49. 49. ايه. وهذه الخدمة شنو كيف لنا هاي الخدمة الحسينية؟ يعني ابو عبد الله. انتم كل سنة هنا؟ كل سنة هنا يمه، وبثواب ابو عبد الله، وكل احنا نخدم ثواب ابو عبد الله. فدوى روح الحلقة. لا زلنا مستمرين معكم في هذه التغطية الحية والمباشرة، ومعنا احد الخدام. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. عظم الله اجرك. عظم الله اجورنا واجوركم واجور جميع المسلمين والمسلمات في مشارق الارض ومغاربها. احسنت احسنت، منين طالعين؟ طالعين من العمارة. ما شاء الله، مركز المحافظة؟ مركز المحافظة، كل سنة احنا نطلع انا واخويا عمار. ما شاء الله. أي. ما شاء الله، ايش كم يوم تسوون يا حجي؟ والله ان شاء الله بحيل الله محمد وعلي 8 ايام. مأجورين ان شاء الله. شنو رسالتكم؟ رسالتنا نقتدي باخلاق الامام الحسين. احسنت. وهذا طريق المعنويات، الخدمات كل زينة الحمد لله. انا جبتها من منطقة العرضات اللي هنا، وهاي كل سنة من السقوط اللي جاي انا. ما شاء الله. من فضل الله واهل البيت ما عمل عمليات وهذا غيره، لكن الله سبحانه وتعالى مسهلة. نريد من هالشباب ان يقتدوا باخلاق الحسين، باخلاق الامام علي الاكبر، اخلاق الامام زين العابدين، ان يعطون هاي المشية قيمتها، ما يروح تعبه بالضحك وباللهو. اكيد. ينسلوا الامام علي بن موسى الرضا سلام الله عليه، قالوا له يا سيدنا ومولانا ما لمن زار الحسين؟ قالوا ما زاره سيرا على الاقدام ام على دابة ام على راحلة؟ قالوا له لا مولانا سيرا على الاقدام. قالوا ما هو بشرطها وشروطها؟ قالوا له مولانا وما شرطها وشروطها؟ قالوا ما اهلل، اكبر، اقدس، اصلى على محمد وال محمد، اقتدى باخلاق محمد وال محمد، ناط بحرحاره يده على بطنه وتذكر جوع الاطفال وعطشهم، ناط بحرحاره يده على رمق ريقه وتذكر عطش اطفال السبايا. قالوا له واذا اكمل هذه الشروط؟ قالوا فوالله نحن اهل البيت اعطانا الله مواريث الانبياء، له البشرى عند جدتنا فاطمة الزهراء لا يعلمها الا جدنا رسول الله. نسال الله ورسوله ان يوفق هذه الشباب وان يصلح شان هذه الامة وان يحمي العراق ويحمي الشباب من كل. أحبتي المشاهدين، لازلنا مستمرين معكم والأجواء الحسينية الميسانية الروحانية الخالصة، ومعنا أحد العمائم أو إحدى العمائم التي قاتلت داعش الإرهابي، فإنها مرة تقاتل داعش ومرة أخرى تخدم الإمام الحسين عليه السلام. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عظم الله أجرك. عظم الله لكم الأجر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. الأجر والمواساة والتعزية متواصلة لإمامنا الإمام الحجة المنتظر المهدي سلام الله تعالى عليه، وإلى قناتكم المباركة الطيبة وإلى كل العالم الإسلامي. حقيقة أنتم كما ترون هذه الوفود والحشود تتوافد نحو بيت من بيوت الله المبارك، في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه في الغدو أو في الغداة والآصال، وهو الإمام أبي عبد الله الحسين سلام الله تعالى عليه، سيد الشهداء وسيد الأحرار وإمام الإنسانية وسيد وشهيد الإنسانية بالخصوص. هذا لما أقول لك شهيد الإنسانية، حقيقة أنه كل بني آدم يحتسب نفسه أنه إنسان ولديه إنسانية هو يسير الآن نحو سيد الشهداء أبي عبد الله الحسين سلام الله تعالى عليه. وهذه سفرة الإمام الحسين كما ترون، صغارا كبارا رجالا نساء، نعم أطفالا، كل شيء، وأنت ترى حتى الهواء هو نقي الآن، والحمد لله والشكر لله على كل حال. كنا مستمرين معكم أحبتي المشاهدين، ومعنا أحد الزائرين القادمين من دولة إيران الشقيقة. سلام آغا. السلام عليكم. چطوری؟ شما چطوری، خوب هستین؟ دست نکنم. شما کجایی آقا؟ ما اومدیم علی اماره، از اماره بریم نجف. توی نجف. بله، کوی نجف. چند روز توی نجف؟ 7 روز. حافظ؟ 7 روز، 8 روز. خیلی ممنون. خواهش کنم. احبتي، وهذه الانتقاله الى الناصريه وقضاء قلعه السكر مع الاعلامي الزميل علاء طالب الصليحاوي. شكرا للزميل عباس جبل الغنامي محافظة ميسان. نعم احبتي المشاهدين، متواصلين معكم في هذه التغطيه المباشره، ابقوا معنا. علي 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 وحي الشريعة بالجربة نازل، كاتب دخيلك يا ابو فاضل، يا المشمر عن نهر خيل وعقل، والخفيف بنظرة علمته الثقل، وللطلب الكلفة شفك ينقل، وللطلب الكلفة شفك ينقل، ما تطلع حكاية انت خفيق الراية، ما تطلع. احبة المشاهدين، لازلنا متواصلين معكم، ومعي الان الزائره، حياك الله حجيه. بعد قلبي يمه. عظم الله اجرك. واجرك يمه، بعد قلبي، بعد روحي. حياك الله، ان شاء الله توصلين بالسلامه، طريق السلامه. مسافه ما تكذب عليك، كل سنه وانا بروح من النجف الكربلاء اواسي زينب، انا صرت مثلي. دموعك غاليه حجيه. ام طيت للشاب السنه. توم شهيد؟ تمشي لي قدام حجيه. توم شهيد؟ يا احمد شرطي. دموعك غاليه ان شاء الله. الله يحفظك. كان واجب هنا وجهي. الله يحفظك ان شاء الله. شاب عمره هذا طيتي بعمر الورد للقاسم فداء الامام الحسين. 4 جهال عنده صغار. الله يحجنا شهيد هو بالجنه ان شاء الله. الحسين يحفظكم. دموعك غاليه ان شاء الله، وانت طيتي مثل الامام القاسم. اي والله يا يما. الله يحفظك. بعد قلبي يا يما. شافوا مهرتك وبسرجها تعدل، يسمونه زلمه القدر منك يختل، شافوا مهرتك وبسرجها تعدل، سمونا زلمه القدر منك يختل، يا معدل ومعدل الميل، يا معدل يا ملبس الكلفات الشيل، يا معدل الله يا ملبس الكلفات الشيل، يا معدل يا معدل ومعدل الميل، يا معدل. علي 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 اهو لي يغثك الهيبه هيبه. يا واس زينب. الله يحفظك. اقول هذا قلبك شلون قلبك؟ الله يحفظك. واحد ويتشلع قلبي يا شمر. نعم احبة المشاهدين، لازلنا متواصلين معكم، ومعي الان احد الزائرات حجيه، قواك الله وعظم الله اجرك. اجرك والجنه. حجيه كم يوم تسوين الطريق؟ اقول لك انا ذيك السنه، هسه بعد قمت ما اقدر اسوي خطوات. اي ذيك السنه مشيت 15 يوم. وصلت كربلاء. الله يحفظك. ان شاء الله بيك البركه. اي وطرش انا وابن الصغير حيدر مشينا، لا ظلينا 7 ايام. 7 ايام سويت الطريق؟ اي انا وياه، بس نصعد. اي نصعد، ما اكذب عليك، هذا الله يشهد. الله يحفظك. سمونا زلمه القدر منك يختار، يا معدل ومعدل الميل، يا معدل يا ملبس الكلفات الشيل، يا معدل الله يا ملبس الكلفات الشيل، يا معدل يا معدل ومعدل الميل، يا معدل. علي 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 اهو لي. يغثك، الهيبة هيبة، اللي ينشد على اسمك عطرك يجيبه. خيام طولك على الخيم صاير خيم، جاي من بطن امك بجفك علم، واقف على المشرعة توزع شيم، واقف على المشرعة توزع شيم. من صغرك وحيدر قلك يا المعتبر، من صغرك وحيدر قلك يا المعتبر، عباس حتى القاع ترخب ثقله، من زغره ويصيح ولا زلمة الله الله، عباس حتى القاع ترخب ثقله، من زغره ويصيح ولا زلمة الله. يا معدل ومعدل الميلة، يا معدل يا ملابس. أحبتي المشاهدين، لا زلنا متواصلين معكم في هذه التغطية المباشرة، ومعي الآن أحد الزائرين الذي يحمل راية العز والأباء، راية الإمام العباس بن علي بن أبي طالب عليه السلام. حياك الله وعظم الله أجرك. عزك الله، رحم الله والديك، الله يوفقك. منين طالع؟ نعم ان شاء الله. حياك الله وتوصل بالسلامة إن شاء الله. الله يوفقك. ماذا تعلمت من طريق الحسين؟ شنو اللي احكي قليل، هو يعني طريق الامام الحسين شلون احكي؟ يعني انا اعبر واحكي، انا ايش ما احكي هو قليل، انا بالنسبه لي قليل يعني عني طريق الامام الحسين. شلون شفت القوات الأمنية وياكم بالطريق؟ شكرا لله وبفضل الله ورسوله، نعمه من الله، موجودين متواجدين وعلى قدم وساق. على طول الطريق متواجدين؟ على طول الطريق. شلون شفت تعامل المواكب الحسينية وياكم؟ ماجورين، جزاهم الله خير والاجر ان شاء الله لهم. الله يحفظك ان شاء الله. يوفقكم جميعا. جهنم مفتوح قدامكم وانتم سارون لا طريق الجنه، الله يحفظكم بالسلامه. نعم احبتي المشاهدين، لا زلنا متواصلين معكم في هذه التغطيه، ومعي الان احد اصحاب السيارات اللي يوزع ماء على المواكب. حياك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى اصحاب الحسين. احنا في خدمه الحسين، سيارتنا ومالنا، لا حزب داعمنا ولا هايتين، احنا ذات الحسين، والحسين احنا ما قدم عبد الله الرضيع ورقيه، احنا في خدمه الحسين. صاركم كم سنه انت توزع الماء على المواكب الحسينيه؟ والله من بدت الخدمه الله اللي يدري، اوزع قبل ثلج والحمد لله والشكر، الله وفقني في خدمه الحسين، دنكر جبت وخير من الله والحمد لله والشكر، ونظل على هالخدمه هاي. الدعم من المواكب الحسينيه او دعم من جهه او دعم ذاتي؟ لا ما حد، الحمد لله والشكر كله من جيوبنا. يعني ما يضيع عند الامام الحسين. ما يضيع ابو عبد الله، شن ما نقدم له قليل، شن ما نقدم له قليل. نعم احبتي المشاهدين، لا زلنا متواصلين معكم، ومعي الان احدى الزائرات من دوله ايران الشقيقه من الاهواز. حياك الله حجيه وعظم الله اجرك. اهلا وسهلا، وايد ممنون، عساك سالم. الله يحفظك ان شاء الله. ممنون قلبي. كم يوم صار لك تمشين؟ والله اليوم ويا الصبح. من الاهواز؟ اي من الاهواز. انت لماذا اتيت الى طريق كربلاء الحسين؟ هي شفاة الحسين ابو عبد الله. يشافيني وقومنا على حيلي. يشافيك ان شاء الله. وايد ممنون، عساك سالم. حجيه جاي تطلبين مرادك انت من الامام الحسين وتواسين السيده زينب. وايد ممنون، اي ان شاء الله. تستمرين بالطريق؟ ان شاء الله، اي نستمر بالطريق. احنا جايين على هذا الطريق ماشي. الله يحفظك ان شاء الله. وايد ممنون قلب، عساك سالم ودايم. حبيبي حياك الله. انت جايب الحجيه وجاي تطلب مرادكم وتواسي الامام الحسين والسيده زينب والسيده رقيه. اي نعم. اوصف لي هذا الشعور. اي والله نقول السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى اصحاب الحسين. اي والله غايتنا زياره علي بن ابي طالب ثم ابا عبد الله الحسين، ونريد ان شاء الله الشفاء العاجل لكل مريض بحق مريض كربلاء. انت جاي انت وعوائلكم جايين؟ اي نعم. انا لاحظ اطفال ونساء جايبينهم. اي والله اليوم جايبين منويه ونمشي ان شاء الله القايه الزياره. إيش؟ هذا الطريق البعيد وتيتم انتم مشي من الاهواز لحد اللي جاي انتم وصلتوا هذا الطريق، شلون شفت المعاناه معاناه هذا الطريق لو ماكو تعب؟ والله ما عندنا تعب، ما عندنا طريق بعيد ان شاء الله، كله كرمشه عين. اي والله زياره الحسين. شلون شفت تعامل المواكب الحسينيه وياكم بالطريق؟ الحمد لله ان شاء الله بخير، موفرين واكرام، ما شفنا شيء الا خير. شلون شفت تعامل القوات الامنيه وياكم؟ والله قوات كلش جيده، والله يحفظهم ان شاء الله، يكتب لهم الصحه والسلامه. طريق السلامة، شكرا جزيلا لك، ممنون. عليكم والله حفظكم ان شاء الله. عزيزي ممنون. طريق وايد ممنون. احبة المشاهدين، لا زلنا متواصلين معكم في هذه التغطية، ومعي الان احد الزائرين. حياك الله حجي. السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك من يعظم شعائر الله. معك غالي حجينا الغالي. وكذلك من يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. صدق الله العلي العظيم. نعزي صاحب العصر والزمان ومراجعنا العظام وسماحة السيد آية الله العظمى السيد علي السيستاني دام ظله، وسماحة السيد القائد المجاهد مقتدى الصدر عزه الله، بهذا المصاب الجلل وهو ذكرى أربعينية الإمام الحسين عليه السلام. حج شلون شفت الطريق، طريق الامام الحسين؟ ما هي الرسالة اللي توجهها؟ الإمام الحسين عليه السلام قال: إني لا خرجت أطرا ولا بطرا ولا مفسدا ولا ظالما، إنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي، أنهى عن المنكر وأمر بالمعروف. وإن شاء الله هذا طريق الحسين، طريق الأحرار، وإن شاء الله سايرين على هذا الطريق إلى يوم. شلون شفت المواكب الحسينية تعامل وياك؟ من الله خدمة متواصلة ورحمة من الله فضيلة. والقوات الامنية شلون شفت تعامل القوات الامنية؟ الأمنية اللهم ربي يحفظهم القوات الأمنية ويستر عليهم بحق محمد وآل محمد، ويحفظكم أنتم اللي تنقلون الحقيقة للناس هاي وللعالم. الله يحفظك، طريق السلامة حاج. رحم الله والديك، الله يحفظك يا بعد روحي ويحفظكم بحق محمد وآل محمد. نعم أحبتي المشاهدين، لازلنا متواصلين معكم ومعي الآن إحدى الزائرات. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عظم الله أجرك. أجرنا وأجركم. وصفي لي الرسالة الحسينية وأنت طالعة تواسين السيدة زينب عليه السلام. نعازي سيدة زينب عليه السلام ونواصل لها لبيك يا حسين، لبيك يا حسين. نعم أحبتي المشاهدين، لازلنا متواصلين معكم في هذه التغطية المباشرة ومعي الآن أحد الخدام. عظم الله أجرك. السلام عليكم. أجورنا وأجوركم. وعليكم السلام ورحمة الله. صار لك كم يوم تخدم أنت وهنا المواكب؟ بداية تقريبا ثالث يوم صفر بدأت مواكبنا هنا تتنقل نحو، يعني هنا عندنا شادر اللي قدام أكثر من 40 كيلو، أكثر من 50 60 70 كيلو، يصير عندنا حسينيات هناك بانين، نبدأ نتنقل بالخدمة شيء بعد شيء. حد ما تشوفون الزائرين اتجهوا المناطق اخرى، يعني تخف هنا الزائرين او تنتقلون لمكان ثاني؟ بعدين ننتقل ان شاء الله لابعد مكان موجود هناك. شلون شفت تعامل القوات الامنية وياكم؟ الحمد لله الوضع كل زين والامن مستتب والشارع الزوار طريق جدا يعني ممتاز، ما بي اي اشكال، ما بي اي ضوضاء كما تنقل المحطات الباقية. الوضع جدا زين والزائر يطلع باي وقت بالليل. طريق كله امان ومفتوح قدام الزائرين. الحمد لله. نعم احبتي المشاهدين ومعي الان احد الزائرين. السلام عليكم زائر. السلام ورحمة الله وبركاته. عظم الله اجرك. اجرنا واجركم ان شاء الله. كم يوم صار لك كنت طالع مشايه وما هي الرسالة الحسينية؟ والله انا طالع من العمارة اليوم ان شاء الله، واستعداد تام انا وعائلتي، وكنا فداء لابو عبد الله. ان شاء الله نسال الله عز وجل انه يعم الامن والامان على هذا البلد ويرحمنا من هالعالم هذه ويستر أمة محمد ويستر. حج ما هي الرسالة الحسينية؟ والله أنا بدور إن شاء الله، بدور كل شريف، نوصي كل شاب، كل شايب، كل إنسان بقدره على خدمة الحسين لا يبقي ولا يقصر، لأن هم السند الأول والأخير. نعم أحبة المشاهدين، وصلنا وياكم إلى ختام هذه التغطية المباشرة لقناة أهل البيت الفضائية. كان يرافقني في هذه التغطية المباشرة لمحافظة ميسان المراسل عباد جبل الغنامي. شكرا للمشرف العام لقناة أهل البيت الفضائية الأستاذ حسام الخفاجي، شكرا للمشرف الفني الأستاذ فارس الملي. تقبلوا تحياتي، كان معكم من محافظة ذي قار الناصرية قضاء قلعة السكر علاء الصبيحاوي، استودعكم الله.